أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد من فيديوهاتنا. بالفيديو الماضي اتعرفنا على الحالة البرمجية وعلى حساسنا اللي كان يشتغل بأمواج فوق الصوتية، وبهذا الفيديو رح نشوف الحالة العملية كيف صارت، ورح نشوف كمان الفرق بين مضخة المي المستخدمة عندي أنا كمضخة مخبرية تشتغل على 230 فولت ب 20 ملي أمبير، وبين إذا أنت فكرت تعمل هذا المشروع عندك كيف ممكن تشغلها على مضختك المنزلية أو بالمزرعة. تفضلوا معنا على الفيديو. 100 أهلا وسهلا فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد ما شفنا بالفيديو اللي فات اتعرفنا على البيئة وتعرفنا على الحساس وتعرفنا على الحالة البرمجية، اليوم رح ندخل على الحالة العملية، ولكن لأنه الموضوع مهم وحساس فمن الضروري جدا قبل ما ندخل على الحالة العملية ننوه لحالة توصيل المحرك. هلأ أنا عندي بتوصيل المحرك محرك صغير زي ما حكينا عليه، وهو IPX 8، يعني هو بيشتغل تحت المي وهو صغير، محرك اختبار أو محرك بيشتغل بأحواض السمك أو أحواض الزينة، فبالتالي هو مخصص لهيك حالة. ولكن عندك أنت الحكاية قد تختلف بعض الشيء، لأنه بالمحرك في له أنواع، في محركات بتشتغل على 1 فاز أو الميني فاز، وفي محركات بتشتغل على الثري فاز اللي هو ثلاثي الطور، وبالثري فاز كمان فيه نوعين، في اللي بيشتغل على الدلتا وفي اللي بيشتغل على الستار. لذلك في موضوع المحرك أنا بنصحك من الضروري جدا بحالة توصيل المحرك لازم يكون في كهربائي محترف، وخصوصا لما يكون التوصيل لمحرك 3 فاز أو ثلاثي الطور. أنا هون لحتى ما أشتت الفكرة رح أشرح على محرك الميني فاز أو محرك أحادي الطور، رح أشرح عليه كيف بيتم التوصيل عليه، لأنه هذا بالحالة العملية حتختلف شوي عن الحالة النظرية اللي رح نشوفها هلأ قدامنا بالفيديو. لازم يكون في إجراءات حماية أعلى شوي، لأنه المحرك مهم، المحرك هو القلب النابض لهي العملية كلها، فلذلك لازم نحافظ عليه بشكل عالي جدا ونحط له إجراءات حماية عالية منشان سير العمل يكون مستقر لأبعد حد ممكن. هلأ بالمحرك تبعنا المفترض أنه يكون المحرك بهذا الشكل أحادي الطور، بغض النظر كم حصان وقديش قدرته، بغض النظر أنا هون اعتمدته أنه هو بده يكون تقريبا بين 1 ل 3 أمبير. بين 1 ل 3 أمبير شو اللي بيحتاجه المحرك؟ المحرك بيحتاج لحتى يتم حمايته شغلتين أساسيات: الأوفرلود اللي هون عادة بهذا النوع من المحركات بنسبة كبيرة منهم بيكون بداخل المحرك، يعني ضمن الملفات تبعه، بس تطلع درجة حرارة الملفات لحد محدد بيفصل الأوفرلود لحتى يحمي المحرك أو ملفات المحرك من الداخل. هاي أول خط حماية وأهم خط حماية لازم يكون موجود للمحرك. النقطة الثانية هو القاطع. انت بإمكانك تركب قاطع عادي بيدخل عليه النيوترال والفاز من هون وبيطلع منه نيوترال وفاز بشكل اعتيادي، لكن الأفضل إذا ركبته قاطع تفاضلي، لأنه بالقاطع التفاضلي بيشتغل بطريقة إنه هو بيحسب التيار الداخل والتيار الراجع له، يعني في دورة تيار متكاملة بيحسبها هو. لما بيشوف إنه في جزء بسيط، وهون بهذا القاطع محدد 30 ميلي أمبير، يعني تخيل أو تخيلي بس يوصل الفارق السحب الأمبير ل 30 ميلي أمبير فورا القاطع بينزل، وخصوصا إذا تسرب له جزء من الماء، لأنه الماء عادة ما بيكون بين النيوترال والفاز، الماء بيكون الخط الأرضي والفاز. لذلك إذا تسرب جزء من الماء بطريق الخطأ بأي شكل من الأشكال للمحرك فهو رح يشتغل مباشرة ويقطع التيار الكهربائي عن المحرك ليحميه، وهذا كتير مهم. هذه الحالة ما بيقدر القاطع اللي موجود هون يعملها. القاطع اللي موجود هون بيقدر بس إذا حدث خلل
بين الفاز والنيوترال ينزل هو. أما إذا حدث خلل بين الفاز والخط الأرضي أو تسرب ماء هو ما رح ينزل، هو بس بينزل لما بيصير هذا النوع من الخلل. طيب هلأ عرفنا إحنا القاطع التفاضلي والقاطع الاعتيادي والفرق بيناتهم، وعرفنا الأوفرلود وأهميته بالنسبة للمحرك. هلأ رح نشوف إحنا كيف بدنا نوصل محركنا على دارة التحكم تبعنا. هلأ عنا اللوحة اللي هي موجودة بتاخد التغذية تبعها أو تغذية التحكم من الراسباري، وأنا هون ما حطيت الراسباري لأنه الراسباري هون رح تعطي بشكل اعتيادي التحكم، فبالتالي هي ما عليها مشكلة أو ما في داعي لأنه نحطها. اللي بيبدأ عنا هون من النقطة الثانية، يعني الريلي رح يجي طرف 5 فولت رح تشتغل، بس اشتغلت رح تشغل الكونتاكتور بين الطرف الأول والطرف الثاني اللي هو الA1 والA2. الكونتاكتور موصل بطريقة ملف هون بين الA1 والA2. خط النيوترال بده يكون واصل على القاطع مباشرة. طبعا هذا القاطع يفترض انه يكون في سنترال قبل منه، يعني في مجموعة قواطع اخرى عم بتوزع للمحرك هاد ولاشياء تانية بقلب السنترال. بس انا ما بيعنيني هداك القسم، الكهربائي رح يعرف هذا الشيء تماما، انا بيعنيني القسم اللي انا عم بحكي عليه، لذلك انا ما حطيت السنترال. بنرجع مرة تانية للوضع تبعنا. الريلي اجاها نبضة 5 فولت، اشتغلت، خرجت من جديد، طلعت نبضة هون على الخط A، فأصبحت بشكل مفتاح. شغلت ووصل الفاز على الA لأنه الفاز طالع من هون فايت على نقطة المنتصف، وبنقطة المنتصف في حالة قطع يعني نورمال اوبن بين نقطة المنتصف ونقطة الطرف، لحديت ما تجي نبضة من الراسباري تشغل الريلي. هاي شغلت الريلي، راح تشتغل وتعطي هون على الA1، وصل التيار للA1، والطرف الثاني من الA2 واصل على النيوترال، فبالتالي راح يشتغل الملف اللي هون شايفينه نحن، راح يشتغل ويوصل لي 1 مع 2 و3 مع 4. هلأ أنا بالنسبة لي واصل 2 واصل الواحد جاي خط فاز، و2 ممرق الطرف الثاني من الفاز. يعني لما بتشتغل الريلي هاي وبشتغل الكونتاكتور راح يمر التيار للنقطة 2، عفوا هون النقطة 2 راح يمرق التيار للنقطة 2، من النقطة 2 راح يدخل على الأوفرلود اللي بده يكون على المحرك. هلا الأوفرلود بالميني فاز زي ما قلنا بمعظم الأحيان بيكون داخل المحرك وبين الملفات، لأنه المهم أنه نتحسس بدرجة حرارة الملفات. بالثلاثي الطور عادة بيكون عنا هذا الأوفرلود اللي هو بيدخله فاز 2 3 وبيطلع من هون 1 2 3 من هدلون الفازات، وبنفس الوقت بنحدد المينيموم أمبير والماكسيموم أمبير زي حسب الأمبير اللي بيسحبه المحرك، يعني ما يتجاوز الأمبير تبع المحرك بحيث أنه يكون أقل شوي، بس ارتفع درجة حرارة الملفات رح يزيد سحب الأمبير، فبالتالي بيتحسس الأوفرلود بسحب الأمبير العالي فبيقطع التيار على المحرك. هلا بنرجع مرجوعنا احنا للمحرك الميني فاز، مر من الاوفرلود اجا وغذى نقطة الفاز بالمحرك، وبطبيعة الحال المحرك ماخذ النيوترال من القاطع مباشرة وماخذ خط الارضي من المصدر الرئيسي، فرح يشتغل المحرك. هلا لما تروح النبضة عن الريلي رح يقطع بين نقطة المنتصف ونقطة الطرف، فبالتالي رح يفصل التيار بين الA1 والA2. بس فصل التيار بين الA1 والA2 رح يقطع الجهد أو التيار بين L1 هون والL1 هون، ورح ينقطع التيار عن المحرك ورح يتوقف. بهالشكل بنكون عرفنا بشكل عملي كيف المحرك تبعنا بالمنزل أو بالمزرعة، وبالغالب هذا بالمنزل لأنه بالمزرعة عادة بيكون 3 فاز، فبالمنزل بهالشكل بيتوصل. هلأ عرفنا الفرق، رح نروح على الدارة تبعنا لنشوف المحرك تبعنا كيف بده يشغل التمرين تبعنا. هلأ احنا زي ما احنا شايفين هون في عنا 3 واجهات قدامنا. الواجهة الأولى اللي هي واجهة المتصفح اللي بنقدر ندخلها عن طريق الشبكة المحلية
بنقدر ندخلها كمان عن طريق الانترنت. وفي عنا صفحة البريد الإلكتروني فاتحه وجاهزين لنستقبل البريد الإلكتروني اللي احنا لازم نستقبله. والصفحة الثالثة اللي هي صفحة البرمجية لحتى نشوف أثناء سير العمل شو الشيء اللي عم بيصير. هدلون 3 صفحات. هلأ رح نشوف كيف بده يبدأ الشغل لما بنبدأ نفتح مي على التانك أو نشغل المحرك بطريقة يدوية لحتى نشوف كيف بده يبدأ يعبي بالتانك ونشوف شو بده يصير. خليكم معنا. الآن حنبدأ التشغيل. شغلنا ولاحظوا المؤشر بدأت المي تعبي وبدأ المؤشر يتحسس 23 سنتيمتر. هلأ هون بدأ أول إيميل وهلأ ثالث إيميل أرسل. خلينا متابعين. وهي الإيميل الرابع. هدلون اللي قلنا عليهم من 20 ل 22. كل ما تحرك المؤشر حركة صغيرة رح يبعث إيميل. وهذا الإيميل الخامس أرسل. هلأ الإيميل الخامس على 20. هذا الإيميل السادس لما وصلنا على 18. 17 وبس لحتى نشوف هي على الآيباد كمان 17. – 15 سنتي 14 سنتي. وصلوا الإيميلات 5 إيميلات. أرسل الإيميل الأخير زي ما لنا شايفين هلا. وهلا على 11 لاحظوا اشتغل المؤقت. تمام. راح تزيد فيهم نسبة سنتيمتر واحد. المي راح ترتفع. توقفت سوا مع بعض. هلا عنا هدلون الايميلات اللي وصلوا اثناء ملء الخزان واثناء تفريغ الخزان. راح اترككم معاهم وتشوفوهم. كل ايميل وصل بالرسالة اللي احنا كنا محددين له اياها بالسابق. بهالشكل بنكون احنا عملنا ملء للخزان بطريقة اوتوماتيكية ودخلنا عليه عن طريق الانترنت او الشبكة الداخلية، وبنفس الوقت عملنا له ذكاء صناعي. صار السيستم بصفة عامة يبعث لنا تقارير عن طريق البريد الإلكتروني لنعرف وضع الخزان شو هو أو وضع التانك شو هو. شكرا لكم، شكرا لمتابعتكم، وإلى اللقاء.